اتكلمنا قبل كده على انواع الابواب المفصلي السوينج جيت. النهارده ان شاء الله هنتكلم على السلايدنج جيت. سلايدنج جيت اللي هي البوابات الجرار المنزلق بتبقى على ضيق في الارض، او بتسمى برضو في منطقة الخليج الابواب السحاب. طبعا كل شركة بتحدد الاوزان اللي هي بتشتغل فيها بالنسبة للمواتير اقل وزن. في شركات بيبقى عندها من اول 400 كيلو، وفي شركات اقل حاجه 500 كيلو، وفي شركات ثالثه بتبقى اقل حاجه 600 كيلو. الثلاثه دول ممكن نعتبرهم في نفس الكاتيجوري، الفروقات بينهم بتبقى بسيطه. لازم نبص، مش الوزن هو العامل الوحيد اللي هيخليني اختار، لازم ابص على الداتا شيت وادرسها كويس. بيطلع بعد كده في اوزان عندنا 800 كيلو و1200 كيلو و1500 كيلو و2000 كيلو، واللي هي 2 طن و2200، وفي عندنا 2500، وفي شركات معظمها بيبقى اخر حاجه عندها ال4 طن، وفي طبعا شركات بتعدي ال4 طن بيبقى عندها 6 طن وحتى 10 طن. طيب، السؤال الاول، هل الوزن هو العامل الوحيد اللي يخليني اقعد اختار؟ طبعا لا يا صديقي، لازم تبص كويس جدا على الداتا شيت، لازم تشوف الثراست بتاع الموتور دوت ايه الفرق بينه وبين التاني، السبيد بتاع الفتح والقفل، الاي بي بروتكشن الحمايه بتاعته، درجه الحمايه بتاعته، الديوتي سايكل. تمام، والديوتي سايكل دي تاخدنا لسؤال تاني، هل بالنسبه لي اشتري الدي سي ولا اشتري الاي سي؟ الدي سي ساعات يبقى اغلى من الاي سي، او غالبا هيبقى اغلى من الاي سي. طبعا الدي سي بيبقى اسرع في الجنرال، يعني هيبقى اسرع من الاي سي. ممكن الثراست بتاعه بيبقى اقل شويه، قوه الدفع بتاعته بتبقى اقل شويه، فلو البوابه خفيفه ممكن يبقى معانا نستفيد بميزه السرعه. واهم ميزه في الديوتي سايكل، الديوتي سايكل ببساطه هي بيشتغل قد ايه ويستريح قد ايه. لو لقينا حاجه 30% وحاجه تانية 70%، يبقى اكيد 70% احسن، لان ده بيشتغل 70% ويريح 30%. اما لو هي الديوتي سايكل 30%، فده بيبقى بيشتغل 30% ويريح 70%. طيب بالنسبه للدي سي ان كومن، يعني بيبقى عندنا معظم الحاجات بتبقى 100%، يعني معناه ان هو يفضل يشتغل. طب دي هتفرق معايا في ايه؟ طبعا ده يفرق معايا في اليوسج بتاعه. يعني انا دلوقتي في مكان، الابلكيشن اللي انا المكان ده اللي انا هركب فيه في انتنسيف يوز، يعني معناه ان في عدد كبير داخل وخارج، مش مجرد بيت او فيلا مرتين 3 4 5 في اليوم. لا، ده انا عندي فلو كبير جدا والوقت ما بينهم مش كبير، زي مثلا دي مدرسة، زي سفارة، زي سوبر ماركت. ففي الحاجات دي الانتنسيف يوز طبعا يفضل الدي سي، لان هو طبعا هيفضل يشتغل طول الوقت، مش محتاج ان هو، لان زي ما احنا عارفين برضو ان، او يعني معظمنا عارف ان جوه كل موتور فيه ثيرمال بروتكشن. الثيرمال بروتكشن ده وظيفته ان اول ما ملفات الموتور بتسخن بيبتدي ان هو يعمل ستوب، يفصل الموتور لحد ما درجة الحرارة تنزل، يبتدي ان هو يرجع يشغله تاني عشان يضمن الموتور ما يتحرقش، كنوع من انواع البروتكشن. طيب، هل انا بالنسبه لي الديوتي سايكل دي مهمه لو انا في استخدام في البيت؟ طبعا مش هتفرق معايا كتير، بس لو انا قادر ان انا ادفع الفرق اللي مش هيبقى كبير ممكن اعمله، مع العلم ان لو البوابه طبعا وزنها كبير شويه، ممكن يعني في الموديلات الكبيره طبعا ما بنلاقيش الدي سي، يعني اخره مثلا هتلاقي 800 كيلو، اكتر من كده مش هتلاقي دي سي موجود في المواتير على حد علمي برضه، عشان ابقى صادق معاكم. يعني انا ما شفتش فوق ال 800 كيلو حاجات دي سي، يعني الاوزان بقى ال 2 طن وال 4 طن والكلام ده انا ما شفتش فيها خالص دي سي. طيب، انت بالنسبه لك بتسمع كمان ان في بعض المواتير بانفرتر وفي مواتير من غير انفرتر. يا ترى الانفرتر ده هيفيدني بايه؟ الانفرتر دوت بيفيدني في حاجتين مهمين جدا. بيفيدني في ان انا اقدر اتحكم في السرعه في الموتور، لان اللي من غير انفرتر السرعه ثابته، هو السرعه بتاعته من اول مشوار لاخر مشوار، من اول ما فتحه الباب لحد ما بيقفل كله ماشي بكونستانت سبيد، ما فيش امكانيه لتغيير السرعه. طب الانفرتر
بالانفرتر انا بقدر ابرمج ان في مراحل معينه، يعني سي ان هو اول ما يجي يبتدي يشتغل عايزه يشتغل بالراحه شويه عشان ما يخبطش في اي حاجه او ما يفاجئش حد، وبعد كده في طول المشوار اخليه يمشي بسرعه كبيره جدا، بالذات في الاماكن اللي محتاجه سكيورتي عاليه، مش عايز افضل سايب المكان مفتوح لفتره طويله. وبعدين بيجي في الاخر بعمل حاجه اسمها ديسلريشن، ان انا بهدي قبل ما اقف، عشان لما يقف ما يخبطش خبطه جامده ويعمل مشكله في ان هو في الستوب بتاعه. لان هو انت بالنسبه لك لو جه الموتور العادي اللي ما فيهوش انفرتر، انت هتظبطه، لو حاولت تظبط السيتنج بتاعه على السرعه اللي انت عايزها بسرعه قويه جدا، هتقابل المشكله برضو في القفل وفي الفتح. فكده الانفرتر بيقدم لي فانكشن جديده وميزه جديده، زائد ان هو بيديني بيبقى اسرع، غالبا اسرع من الموتور اللي من غير انفرتر، زائد التحكم في السرعه في طول المشوار، ان انا اقدر اتحكم فيه، وفي نفس الوقت اقدر اعمل له اكسلريشن وديسلريشن، برضه اعمل سيتنج للحاجه ديت. طبعا ده بيفرق عن السلو داون اللي انا بعمله في الطبيعي يعني بالنسبه لاي موتور تاني. ان شاء الله باذن الله هنشرح تفاصيل كل موتور، هناخد اكزامبل من كل وزن من الاوزان ديت ونحاول نشرحه بالتفصيل بالداتا شيت بتاعته، عشان نبقى عارفين لما نيجي نختار على اساس ايه. السلام عليكم.